هزول مرحبا يسون مرحبا يكسو قد يدي تفان او نديني مرحبا سلي زابوني جديد ديانا او نديني ثاني ميرتا مقرات في الكوراجي تكيم ايوا افونسيغ ارزداد. قبل ما نبدا الوصفة تاع اليوم نقول بسم الله ونصلي على خير خلق الله ونقول لكم مرحبا بكم في القناة. ان شاء الله عجبتكم، ونرحب ب les abonnés الجدد اللي زاروني ونقول مرحبا بكم في القناة، ونسلم على les abonnés القدم. نقول نتوما اللي تحفزوني، نتوما اللي تديروا لي ال courage باش نحط لكم الوصفات. la recette بوساكي ما كتوايم خمغاوند الحميس نا شليطه كل يوم كيسيقا الحميس بوساكي مخلفه فين دسبويا d'habitude. الحميس بوساكي تحوج مالاتي تشويم داخل الكانون داخل تفرحتني spécial حميس. واكيا la méthode تاعي la façon تاعي ثلاث la vidéo اما تاكارا ان شاء الله هذا la vidéo اكون عجبن. اكود داني بوغاون داغور من الفصي الفصي كي جمعت bien sûr congélateur parce que يشرب الفصي ازيك ثورا. donc ثلاثة مشيو ندير la vidéo ان شاء الله اكون تعجب. كيما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم كسره بالبصل وحميس. الحميس تاع اليوم بنين بالبزاف وطيبته بطريقة مختلفة على الحميس اللي مدارين تطيبوه. تبعوا la vidéo حتى الاخير ان شاء الله تشوفوا كيفاش نوجدوه، ان شاء الله تعجبكم الطريقة وتعتمدوا عليها. ديك ثورة دماغ ديفصية كيس congélateur après اثر غاث مرميط والشاغي au four سياقي كان اما ويا يفصيني يدي congelé وثيدكسا اثجا يسمى الشطه. كما راكم تشوفوا نحيت هذاك البصل من congélateur حطيته داخل قدره باش يذوب هذاك البصل ويدي congela معنا، وحطيته على نار هادية ومن بعد نحيه نطفيه على النار ونخليه يبرد، ومن بعد نولي لهذاك البصل وتشوفوا كيفاش نحضروا الكسرة. هنايا كما راكم تشوفوا راني نوجد في الحميس، والحميس تاع اليوم ما عندي ما نقول فيه، بنين بن بزاف وجا هايل. هنايا هذه الطريقة خصوصا للعاملات اللي يحبوا ياكلوا حميس وما عندهمش الوقت باش يطيبوه، هذه الطريقة سريعة وبنينه بالبزاف. بلا ما تشووا هذاك الفلفل بلا ما تقشروه، نقول لكم هذه الطريقة رائعة ان شاء الله تجربوه وتدعوا لي بالخير. هنايا نحكموا الفلفل نقطعوه طرف كبار ومن بعد نحطوه في داخل ال mixeur باش يترحى، وبعد كي مع الثوم bien sûr. هنايا الكمية ما نقدرش نقول لكم شحال، كل واحد على افراد العائلة تاعو. donc انا حكمت على حساب عائلتي. donc حكمت الفلفل مع الثوم درك نرحيه، ومن بعد كي نرحيه نحكم صفايه ونصفيه من كاع هذاك الماء اللي يخرج من هذاك الفلفل كي يترحى، ومن بعد نصفيه كما قلت لكم. ومن بعد هذاك الفلفل نحطو داخل المقله. تبعوا la vidéo déjà بلا ما نهضر، la vidéo راهي تهدر وحدها. ان شاء الله تدعوا لي بالخير خاطرش la recette تاع اليوم بنينه بالبزاف. اما كتوي بس كي بوغاوند la recette الحميس. الحميس بوساكي ضزيدان اشكل خاطر انت ساكي bon تيت la façon يسهين ماضي ماضي ايانا يسا الفنا بونا نيضون بونا كنيد نشقي. donc كيف كيف اما شويطي ديما تخمط la méthode داكيا كيف كيف. donc داكي طفغي في في بيغثور كل دي مارسون مقرانون، ومن بعد ريغ داخل ال mixeur اك تيشيرت داك la quantité وزمي عاونديني شحال la quantité كل يوم شحال كاين نكسع خام. donc داكي خدمة على حساب كاين ونكينيا mais كون كل يوم غادي يخدم على حساب وشحال يساي كاع كاين. donc داكيا اما كتوايم مي زضيغ وكل فيفينيا من بعد تساعدي غادي تصفيت ايوا كنا ديك الصغو كمان النيا خاطر اماناكيا. donc هي وين الوقت وكنا دي فابورين en plus وكنا هني كيفيفينيا صافي la façon ياكيا هذا الفحار الوقت au même temps ادي فارفني كثر وكثر. donc تبعت la vidéo ان شاء الله la vidéo يكون عجبن ان شاء الله هذه تدعمك الخير ان شاء الله. يا وديني ان شاء الله اتي تسيمك وكنت تعجب. voilà شوفوا كي نصفيوه كيفاش لازم يكون، لازم يتقطر مليح من هذاك الماء. نحكمو مقلاة ولا قدرة نحطو فيها شوية زيت الزيتون. voilà راني قربت لكم la vidéo باش تشوفوا هكذا لازم يكون، ومن بعد نحطوه على النار ونغطيوه. الثاني مكي قد يفا ما تنقطرو كسكو مني donc هكاكي اثنر شطح نزيتو زمورين مقيني ابار نروح اثنر صفرنو وسنسنقص ماضي ماضي. اذا قدو غير طوماطيش طوماطيش اث زمرم اتشقشرو ما كنت زمرم تتجمع كاكين كاينين نورمال جا كاكين. دونك تبيغ تيمارسوني انت مشطاحه تبيغ لي بتي دي، ومن بعد مي ويا غير فيني يفدي لا كولور السميره طوماطيشني. هنايا كي حطيت هذاك الفلفل باش يتقلى شوية نحكم الطوماطيش، تقدروا تقشروها كيما تقدروا تخلوها هكذاك، انا خليتها هكذا نقطرها طراف صغار ولا مرصوات صغار. وبعد كي نشوف هذاك الفلفل بدا يتغير لونه نحط له هذه الطوماطيش، كيما قلت لكم نقص للنار ونغطيها، ومن بعد نخليها تطيب على غرضها. voilà ثاني نمشيو ندني يقد هذه فدي la couleur يفيفيني هذه شويش طاح ذو ميكاس نسمير طوماطيشني. ومن بعد طوماطيشني ما تنسمير يقد نسفق هذا هو تنمحق ستوبوس فرشيطي وكني اتفسي. كيما راكم تشوفوا الفلفل لازم يتغير اللون تاعو، ومن بعد نحطوا له هذيك الطوماطيش، ومن بعد مرة على مرة لازم نطلوا عليها ونكرفزوا ولا كيفاش نقولوا نهرسوا هذيك الطوماطيش بالفرشيطه، ومن بعد نغطوها ونخليها تطيب على غرضها. ذاكي ثورة دنوغايا لي طاب نظام داوني بدنجان كيني ثاقرني غاس تيتكن سفلى parce que نحميها بدنجان donc ويا ديسيدي غا هيد شويغ parce que تحميها ما يبغي يزيد donc ريخ هذه شوي وث الدواره ستار باس حاله ما يبا. هنايا كما كنت تشوفوا راني نشوي في الباذنجان، هذه اضافه من عندي، اللي يحب يزيدها يزيدها واللي يحب ما يزيدهاش ما يزيدهاش. نحكموا الباذنجان ونشويوه وندوروه كل مرة ندوروه باش يطيب بالخف. ذاكي ثورة غادو غير ما ضغرو مني الفصي من بعد ميكفسيك يفصيني اثر غير داخل الجفنه يرود طاس بومان خاطر انت ميكو كونجلي كني اون باري دي كونجلي دونك يسايا طاس بومان. من بعد ذاكي ثورة اري غاستا الكاس فنجان القهوة نزيت الزمور اسانو شي طاح الملح هاكو السكر السكر مكي وندقراكم نسترخ غرماني وكني غادي يزوى خاطر انت وكني اسيفك لا كولور يهان وسيفك ذميهان ايوغر اكو داغني ذاكي تخدم اولا لا سمول موين اي غار خاطر يخص ورن وفي غير ورن عرقاق ذوك خامي كفاية دونك ري غاشي طاح الفارينه ايوا كنا ذاك كاموفلي ايوا كني غادي يمي خاطر انت ملي كنا صغير كل اولا يما سيتي وار باش هذه النجمة يعني ستة بومان صافي ذاك غاسي فارينه ايوا كني غايمي فاسيلمون. هنايا نولي للكسره تاعنا بعد ما ذاب هذاك البصل، ومن بعد نزيدو له كاس صغير تاع القهوة تاع زيت الزيتون ولا كاس تاع الزيت المايده، ونزيدو له شوية ملح وشوية سكر، وهذاك السكر نضيفوه باش تحمر هذيك الكسرة من الفوق ويمد لها وجه شباب. بعد نزيد لها السميد شوية بشوية. انايا هنايا درت السميد المتوسط خاطرش ما لقيتش السميد رقيق راه مخصوص وفي الدار ما عنديش، donc عندي غير السميد المتوسط. وفكرت مليح قلت باش تتلم هذيك العجينة لازم ندير له شوية فرينه، وهذيك الفرينة تعاونها باش تتلم بسرعة. وكما نعرفوا بلي السميد المتوسط يتشرب بالخف، donc على هذيك زدت له شوية فرينه. نزيدوا له هذاك السميد شوية بشوية حتى تلم العجينة، ومن بعد نشوفوا كيفاش نكملوا الوصفة. ذاكي ما كتسواي مثل مية يور كل la pâte ني، donc تسجل جماعة تقورات هي قد تجم ديك السيقة قد تسوي ما تمنطاش شي طاح كان قفتوس هذا الدمام بزيت وزمور وتستلم كتوف لا ايوا كني وتمنطا ايوا كنات النجمة très bien ما كتسواي. كي تتلم هذيك العجينة نقرصوها ومن بعد نحطو فوقها شوية زيت الزيتون قريصه ولا قرصة كيفاش يقولوا لها، نحطوا لها شوية زيت الزيتون ولا زيت المايده من الفوق باش ما تتلاصقش وتتحل بكل سهولة. كي غادي شوية هي قاستكي مستكا ما كي غتوي بذيقه en plus ام ثاقي ثورا ثقور شوية donc مازالت ما تيقاني نظن باين بوت. هنايا وليت بهذاك الباذنجان donc نشوف الا طيب ولا مازال. donc لازم نسيو باليد نشوفها طرية، الا شفناها طرية نحيوها ولا شفناها شوية قاصحة نخلوها تطيب. اليوم كما كنت تشوفوا راني درت الماراطون نجري بين الكسرة وبين الحميس وبين الباذنجان donc حرت واش نوري لكم. donc راني وليت للكسره، والكسرة نحكم لوحة ولا واش عندكم نقرصوها عليه، ومن بعد نديرو شوية سميد من الفوق الكسرة. لازم هذيك الكسرة كامل تتغطى بالسميد، ومن بعد نبداو كيفاش نحلوها وما نرقوهاش بزاف، لازم تكون ني رقيقه ني خشينه كيما راكم تشوفوا. تبعوا la vidéo هنايا بلا ما نهضر، كيما قلت لكم normalement راكم تفهموا كلش. السقم كتباهي مروخ تزيد كوزيت donc حال غاني غير ما صغرو من باذنجان غير الحميس. ان شاء الله هو زي غير بطي ان شاء الله la recette بوسكا كنت تعجب. donc دو غير غامي ضغرو من ما كتويم اثقوا، ومن بعد اثاوي غي وكنا ذيب، ومن بعد ميكبا ادنو غاي انا وياك les plats نا وجدن. داكي ثورا حنا ميكو باذنجاني donc نكو حمي غير سدوغ اذركان كاع خاطر ما يدا يتفاد ريحه ندخان ريحه شغل يحرق. donc pour عاود la méthode مك هاديك السمكن وينين داخل وتسداي مارا تقشر تاكي مبارا. donc سون جيد كان اثي دكارضم اكاكي غادي الفحم كان وينين داخل ما تقشرتني ويا قاتي تسدو من مش غادي يتسرح كني شغل يحرق شغل الحاجة يحرقن شغل مثرقين وصغيرة كي تسيبورتي غير ريحاني. donc c'est pour ça خدمنا la méthode هادي. هنايا وليت لهذاك الباذنجان. donc انا هذه الطريقة اللي نتبعها باش نحي اللب تاع الباذنجان، خاطرش انا ما نحبش هذيك القشرة والريحه تاعها كي تحرق. donc انا نحي برك هذاك اللب هذاك اللي نسحقو في هذه الوصفة. ذاكي ثورا مي دا récupérer وينين باذنجان ثاني يبا يفسي. donc كتمحقوك ستفرشيط تهرسوك ستفرشيط ابرا سالا شطوح الملح سالا شطوح نزيد الزمور يتفقد الزيدان اش كيث وطربو ضرا. donc ان شاء الله تسيموك la méthode هاكي ان شاء الله هاكون تعجب. المهم كانوا تسداي ما ثيق سفلى parce que تيني سي سخسان le goût. donc ما يا كيدو اني كان يدكسم وتسدا ما ثيق شرطني تكسيوث الفنه اش كيتميح. ذاكي ثورا على راسي باساكي قريبة توجد. donc اغروم يبا الدرساني ثبا كلشي وجد. ذاكي ثورا اثي تقاذا كان اتوايم امكا ثيت présenter. donc ذاكي اطفال خدمة غانتلو ذي ثيماس وسالا باذنجان وحمي غير ما يخيط الدرساني اكل باذنجان. donc نيت préférer راهي تسرسا كان كا وحدس اكن تزمر ما هي تسرسا مقضفسي وحدس وسالا شطح الماذن السفلى كان كايا الديكور. bien sûr درساني بلا ما تسوغمي تبا كني غير غاس الزيت وزمور سفلى تحميه كاين هذا الزيت وزمور صغير غير يغار. ومن بعد يعني الدرسه نهار الحميس تحميه طاس الزيت وزمور. donc كنمشيو ننيغ تلم باذنجان ذي تيماس وسلم شطح كان كي المعدنوس الديكور كان يتكا الشبحه ايهان. هنايا الفطور تاع اليوم قريب يوجد. donc الدرسه راهي طايبه والكسرة طابت والباذنجان تاني. donc انا انا هذه هي الطريقة اللي نقدمها. donc كل واحد كيما يحب، تقدروا تقدموا هذاك الباذنجان في الطبسي وحده والدرسه وحدها، كل واحد كيفاش يحب. انا كاضافه زدت له شوية معدنوس من الفوق باش يمدلو شكل الشباب. donc كملوا la vidéo حتى الاخير وشوفوا كيفاش نقرب لكم la caméra وتشوفوا les plats تاعنا ولا الوصفة تاع اليوم كيفاش جات. والله العظيم ما شاء الله، لو كان جيتو قراب تذوقوها والله العظيم البنه تاعها روعه. ذاكي ثورا غثن البلان بوساكي غنمشي ديفاغ يفغدش كي تيفغد فنين ماشي الكرا. ان شاء الله يا ربي تسيموك la recette تاعي، ان شاء الله هذا la recette تاعك عجبن. donc ثاني مي مغرومني با كلشي يوجد ذا كانت الزمان كتحمي تخمر ولا تاكي ايوا نكزهم parce que les pratiques. donc خير من الموس تساوي تيد سوا سوا. donc ونديني الفطور بوساكي يسد اشكيت. ان شاء الله غادي تسيم ان شاء الله هاكن يعجب ويدرمس الاخضر. داك الثورة ونتسقرض غرومني وتويما شحال ديفاش كيف شحال بزيتان او فاني تقريب مال كل غاتقويتي مكلي ويديني اراينوان face à face. هاي ليك الفطور تاعنا واجد، الكسرة واجدة والسمس الحميس الثاني واجد. donc جا بنين بالبزاف. ان شاء الله تسيو la recette وتردوا لي بالخبر. ذاكي ثورة بضاعة ثقرا la vidéo. ان شاء الله la vidéo باسكيان تعجبكم ان شاء الله. لي خفيفة في اللون نمشيو نقرا كلاس ان شاء الله. هذه يثاون وذي تبارطاجي ايوا كينيا اغدوينوك سي الجنازة دوينوك اسبوي القبايل اشحال يها وشحال بنين. خاطر توينا انا كان كوين النظام، توينا انا كان ذي الشضاح، توينا انا كان ديغنا. donc vrai غا وين كوين النظام، vrai la culture نا، vrai les traditions نا اروح تنبعد. خاطر انت سيدي تنزيهن سي ثمورا بارافن par exemple سي العراق سي مصر سي تونس سي ليبيا سي لبنان. donc vrai les traditions kabyles اروح تنبي ودنا ديتياك ثيمورا. ان شاء الله يا ربي les traditions وتمثل ان شاء الله ها قديمة في دنحيو خاطر ذويني الصح ماشي ذايا انت ثورة الصح. ذاكي ثورة يقول لي كان وديني رجع كنت لهنا ذا الخير على فيديو دي تدون ان شاء الله. كما راكم تشوفوا راني وصلت la fin تاع la vidéo. ان شاء الله يا ربي la vidéo تاع اليوم عجبتكم. ان شاء الله اللي راكم تشوفوني من البلدان ولا الدول الشقيقة العربية، ان شاء الله تجربوا الوصفة هذه، وصفه تاع قبايل. donc ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تجربوها، ان شاء الله تشوفوا البنه تاعها وتردوا لي بالخبر. وما بقى لي غير نقول لكم خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.